السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم فيديو جديد ووصفه جديده من مره اخرى من يد ماما. عاوتاني وصفات دابا ديال ماما، وصفه ان شاء الله دوا البرد، باننا في موسم البرد وموسم الشتاء. الله يعطي علينا لقد نفع يا ربي. وكيكون كتكسر الامراض وتيكسر الكحه بزاف وكيجي الرواح. الله يحد الباس. وغتشارك معكم الطريقه اللي غنيه على التعريف واللي ما كتخطاناش من الدار العام عن العام، يعني دائما كتدور عندنا. كما قلت لكم شحال هذه مره كتوجد الوصفات بزاف ديال التخلال وديال الترقاد وديال البرد وديال داكشي. قلت لكم انا غنشارككم معكم دابا حان الوقت، كل وقت وغتشارك معكم الوقت ديالها والموسم ديالها وشنو كيليق في ديك المواسم. واليوم ان شاء الله غادا تقدم معكم الشريحه اللي بالثومه والزعتر اللي معروفه ديال الكحبه. غنخلي ماما تقدم لكم الطريقه والمقادير والطريقه ديال التحضير ان شاء الله، وتقدم لكم التحيه هي الاولى. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ على خير بخير هانيين كلكم على خير. نتمنى ان شاء الله يكونوا كلشي على خير وبخير، والله يعطينا الشتي وان شاء الله والله يعطينا لقد نفع يا ربي امين. والله يهزنا الامراض اللهم امين. عندنا الشريحه البلديه، هذه هي الشريحه البلديه الكحله، هذه مغسوله ومنقيه ومحيد لها هذا الرويص كلشي مصاوبه. هذا لا ضروري تكون هذه الكحله كحله. وعندنا لاله راس كبير، راس ونص، راس كبير هاكو والنص ديال الثومه الحمراء. الا كان راس صغير ديروا جوج ريوس. هاهي. وهذا عندنا فليو، هذا مصاوب تا على اليد منشف مصاوب. عندنا الزعتر وعندنا الزيت البلديه. كنديروا الشريحه والثومه كيتبخروا تا كيطيبوا مزيان، الشريحه كطيب مزيان وكتبرد، وعاد كنطحنوها هي والزعتر وفليو والثومه والزيت البلديات كنخبوها عليهم من الفوق. ملي نبغي نخلط ونتلاقى بكم ان شاء الله. صافي دابا خدات الكسكاس غادا تدير فيه الشريحه تفور. الشريحه هي الاولى، عاد تكمل معك على قول الله اكبر. لا اله الا الله. دابا غنديروا الشريحه دابا هي الاولى، هذه رابعه الشريحه، رابعه كدار مع هذا هاكو كتفور كنفورها وقشوره. ملي كتسالي كتبرك على هكا كتخرج. انت ما غتشوفوا ملي غنسالي تفور ان شاء الله. هذه غنديرها تفور وكتشطيها بالمعقول تتولي زبده كطيب. وغنغطيها بغطايتها، ديك الغطايه ديالها ندير لها غطايتها بحال هكا كتفور مزيان. مره كنقلبها واش طابت ولا ما طابش، ونخليها حتى كتبرد مزيان. صافي وعاد كنطحنها ونتلاقاو معكم ان شاء الله. يلا صافي انتم يا المشاهدين، هي كما وراتكم ماما الشريحه فورتها هي والثومه طابت مزيان. هي قلب لها ماما هايدي تبارك الله طابت وتعلكات. ودابا غتفسخي الثومه ياكي. غادي نعصر دابا الثومه، دابا غنديرها في الهشوار غطحنيها. غادي نعصر عليها الثومه حيد القشره وغنطحنها، وبعد ديك الساعه نتلاقى بكم. صافي هي كما شفتوا درتها في الهشوار، درت عليها الثومه معسسها والشريحه. شنو غتزيدي عليها ماما دابا؟ غنزيد لها دابا الفليو والزعتر. ها الزعتر ها فليو قد تا هو غطحني معاه، تا هو غنطحن معاه. يلا ونتلاقاو معكم ان شاء الله. صافي هي طحنتها مزيان تبارك الله تعلكت حتى الشي جات معلكه لا بحال سلو. وهذا راه ماشي غير دواء، هذا راه دواء فعال والله القسم المشاهدين، زعما بالتجربه، زعما ماشي كنبغي نعمروا القناه وكنبغي ندير لكم شي فيديو ولا شي حاجه كنعمروا به الوقت. هذا عن التجربه ديالنا اللي ما كانش شي خطانه يعني سنين، وهي ماما كتعتمد على هذه الخلطه هذه. وكاين اللي كيبغي يخليها صحيحه هكاك الكرموس صحيح، يعني شريحه صحيحه هكاك معمره بالثومه كيخليها، وهي كتفضل بحال هكا كتجي بحال سلو معلكه ولا بحال الزميته، ولا كل واحد كيفاش هي كتبغي على الطريقه هذه. طحنا معها شويه الزيت، مع شويه الزيت باش مع شويه الزيت باش تعلكت ليها. ودابا غديرها في القرعه ياك. نديرها في القرعه باش نزيد عليها الزيت. بسم الله.
صافي دابا هي ديرها كلها في القريعات. هذه الامانه، شي حد مريض بالكحبه الله يشافيه غتعطيها ليه يديها. ايوا حنا دوزنا دابا الشريحه ان شاء الله ديال الكحبه ديال البرد، وان شاء الله بحول الله الا بقينا في الحياه نتلاقاو في شي عشوب اخرين عاوتاني باقي ان شاء الله ندير لكم العشيبات ديال المساخن ان شاء الله غتزيدي الزيت فيها. ها ندير الزيت توري تخليو خويا. الزيت تكون فوق منها تكون عايمه عليها. لا راه الزيت خصها تسخن بها تقبتها هكايا باش تهبط الزيت، باش يهبط لتحت الزيت. حيت الزيت خصك تهزي معلقه ديال الزيت ومعلقه ديال الشريحه كتسخنوها تسخنيها حتى شي مع الصباح ولا حتى في بالليل. الليل. وتسخنيها في شي معلقه هكا ولا في شي غيرفه ولا بقيله هذا تسخني قياس اللي غتاكل وتشربيها وتنعسي. ولا الصباح بكري اللي كينوض مع الفجر حتى هي راه مزيانه. هذه حتى ماشي غير الكحبه، مزيانه للمصران، مزيانه بزاف ديال الحاجات حيت فيها كلشي مزيان. ديال البرد بالتجريب هذه يعني الكحبه ولا الرواح مزيانه اللي حنا مجربينها. الكحبه راه النهار لا غد لي كتسيبها مشات. انا كان هذه التجربه عندي انا، هذه كنحس براسي غادي نكحب كنوض نسخن ديك المعلقه ونشربها بزيتها حيت كلشي فيها مفيد. الزعتر مفيد، الفليو مفيد، الثوم مفيد، الشريحه مفيده، كلشي مفيد. ونطلبوا الله الشفاء للجميع يا ربي. ايوا هذه هي الطريقه المشاهدين ديال كما قلت لكم دواء البرد، الوصفه الفعاله ونقول السحريه اللي هي دواء البرد دواء الكحبه. شاركتها معكم وشاركت معكم ماما، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه وتجربوها وتردوا علينا. راها كما قلت لكم والله القسم هي فعاله 100%. ماشي مجربينها بزاف الناس، راه بزاف الاخوات غيكون عندهم هذه الوصفه لان هي فعاله وزوينه. نتمنىكم تشاركوا معنا هذا الفيديو وتبارطاجيوه وترحموا لنا الوالدين عليه، وشي تعاليق يكونوا زوينين وشي جيم. ونخليكم على خير الى شي فيديو قادم ان شاء الله مع وصفه جديده، والله يشافي الجميع وبسلامه عليكم.